وللعلم أشك بكل كتاب دون القرآن حتى البخاري ومسلم. واسم على وجه القبيح وعار، والغي ذم بفكره ويدار، بل كان طعما علقت أقدامه، يبغي الظهور وحاله غرار. هل كان يهدي للدراهم طامعا، يبغي الحطام بدينه يختار. إلا البخاري في حديثك يا لكع، لن يهزم الجبل الأشم قتار. من أين تعرف ما يقول محمد، أو كان فعلا يرتضي المختار؟ ما نحن إلا بالبخاري يا فتى، وبمثله للعالمين منار. حتى كتاب الله فينا ثابت، برواية يأتي بها أطهار. يا ويحنا إذ نقتدي بمشكك، في كل قرن سالف نحتار. كيف الصلاة وكيف نعبد ربنا، إن كان مستند الأنام عثار. عجبا وربي كيف نعرف ديننا، إن يعتلي الوحي النقي غبار. عجبا وربي هل ستجمع أمة، عبر العصور وشيخها ختار. هم يؤمنون بكل ما يروي جحا، من غير إسناد عليه مدار. هم يؤمنون بنظم أشعار مضت، من غير إسناد لها الأشعار. ضاقت نفوس السافلين بسنة، بل كان منهم نبحهم تكرار. قولوا وزيدوا ثم عيدوا قولكم، هلا نطحتم صخرة يا عار. مشروعكم يأتي إلينا واضح، وبواركم نار لكم وسعار. فلسوف يمضي عصركم في برهة، ولسوف يفنى عرشكم ينهار. ولسوف يبقى شرعنا ما ضرنا، نبح الكلاب وغيثنا مدرار. ولسوف يبقى شرعنا ما ضرنا، نبح الكلاب وغيثنا مدرار. وأعلم أن هذا الكلام لن يعجب، لكن سأقوله. أنا عندي قناعة الكتاب الوحيد الذي لا أشك فيه هو القرآن. ذلك الكتاب لا ريب فيه. وللعلم أشك بكل كتاب دون القرآن حتى